هاد l'application, la question هي déterminer la valeur de la résistance dans les cas suivants. هنا عندنا واحد les conducteurs ohmiques. On a déjà vu c'est quoi un conducteur ohmique وقلنا بأنه الدور ديالو c'est un dipôle اللي الدور ديالو il résiste au passage de courant électrique. يعني ما كيخليش le courant électrique يدوز على خاطره كينقص ليا من l'intensité de courant électrique. واخا وقلنا بان chaque conducteur ohmique a sa propre résistance عنده واحد اون غروندور اللي كتسمى لا ريزيستانس. هاد لا ريزيستانس كنحسبوها ولا كنحصلوا عليها بطرق متعدده. من بين الطرق هي هاد الطريقه اللي شرحت لكم في اخر الدرس. جيد. اذا انا شنو غادي ندير؟ غادي نخدم على حاله واحده اللي هي الحاله الثانيه. انا حطيتها هنا كما هي غنخدم عليها وانتم غتخدموا على باقي الحالات. مزيان. اذا دابا اول حاجه هي الطريقه كيفاش كنحطوا هاد لو كونديكتور اوميك. شنو هي الطريقه؟ اول حاجه هي اننا كنشدوا هاد لي زانو كولوري رابروشي اللي كيكونوا قراب لبعضياتهم. خاصنا نديروهم على اليسار، يعني ما نخليهمش بحال هكا. بحال دابا هذا راه محطوط مقلوب، بحال دابا هذا الاول محطوط مقاد. اذا هذا اش خصنا نديروا ليه؟ خاصنا نقلبوه. اذا غادي نشد هذا وغادي نقلبو الجهه الاخرى. مزيان. الان ولا عندي هاد لي زانو كولوري على اليسار. ثاني حاجه كنكتبوا لو سيمبول ديال لا ريزيستانس اللي هو ار ونديروا ار ايغال. مزيان. من بعد اش كنديروا؟ كنشوفوا لا بروميير لو بروميي انو كولوري. لو بروميي انو هذا الاول من اليسار طبعا. شنو اللون ديالو؟ احمر. لو روج. اون شيرش لو روج ici dans le tableau ديال لو كود دي كولور. داكور. هذا لو روج شحال لو كود ديالو؟ شحال لو شيفر كوريسبوندون ليه؟ هو 2. الوغ كنمشي ونكتب هنايا 2. داكور. مزيان. On passe maintenant à l'anneau suivant. Le deuxième anneau بطبيعة الحال دائما من اليسار à partir de gauche. هنايا شنو عاوتاني لا كولور اللي عندنا هنايا سي لو روج. ممكن تكون اون اوتر كولور بيان سور. سي لو روج. لو روج شحال لو شيفر ديالو 2. ممكن يكون مثلا الا كان اورانج غنديرو 3. نكتبو هنايا 3. ولكن هنايا عندنا 2. اذا نعاودو نكتبو عاوتاني 2. داكور. الوغ هنا la troisième couleur ou bien le troisième anneau شنو هو اللون ديالو؟ خضر. سي لو فير. شحال لو شيفر ديالو كوريسبوندون ou bien le code ديالو هو 5. attention ici هنايا لو troisième anneau ما نكتبوش 5. اذا هاد 5 ما نكتبوهاش. خاصنا ما نكتبوش 5. اشنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نكتبوا 5 الاصفار. يعني ها هو الصفر الاول، الصفر الثاني، الثالث والرابع والخامس. اذا شحال درنا دابا من صفر 5. شكون اللي قالها ليا؟ هو هاد لو تروازيام انو اللي الرقم ديالو 5. دابا ساليت؟ لا مازال ما ساليتش. مازال خصني ندير اشنو خصني ندير؟ خصني ندير لو ou bien l'unité internationale de la résistance. شنو هي l'unité internationale de la résistance؟ هي الاوم اللي عندها هاد لو سيمبول هذا. اذا دابا عاد باش ساليت دونك شنو هي لا فالور دو لا ريزيستانس دون سو كا؟ هي هذه اللي هي 2 مليون 200 000 اوم. داكور. اذا هذه هي القيمه ديال لا ريزيستانس الكتريك.